من داير شويه، السوق ديالو داير. عطينا الثمن. ثمن اللحم غادي يتيح اليوم ب 1300، واش غادي يتيح؟ 65 درهم الكيلو. 65 درهم الكيلو واش غادي يتيح اللحم اليوم. جمله. جمله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هذا الخير هذا ثلاث الثمن. هذا خويا كنطلبوا فيهم 1,055,000، اخر ثمن ديالهم، البيع ديالهم. ديال التسمين هذاك؟ لا، السلالة ديال التقسيط ديال الحليب، هادشي كاع ما كاين شي حاجه، number 1 في الحليب. العجلة هذه؟ عجله ضروبات ونشطين ديال التربيه، اللي بغى يربي بقرة الحليب. الثمن؟ الثمن اخويا 1,055,000 هو البيع ديالهم. الوحده؟ اييه. هاد السلعة 1,035,000، اللهم بارك. وكاين هاد السلعة هذا ياخذ غير هاد الكبار شوية، والثمن تاعو 1,050,000. هذه العجلة الكسيبه، اللي باغي يحلب مع المدة، اللهم بارك. هادوك خواتات وهذه بوحدها، تبارك الله، 1,050,000، اللهم بارك. بالنسبة للثمن ديال هذا الخير هذا، اللهم بارك، 35,000 درهم، يعني 700,000. الناس اللي كيحسبوا بالمليون وجوج يقولوا لنا بشحال من مليون باش تباع هذا الخير هذا، اللهم بارك. نعاودو نقولوا الثمن تاعو 35,000 درهم، 700,000 الثمن. خلونا في ال commentaire. السلالة البلجيكية هي اللي كثيرة في السوق، تبارك الله. هذا راه تباع اليوم في السوق ب 630,000، تبارك الله، 630 باش تباع هذا العجل هذا، اللهم بارك. هادشي كامل اللي بقى هنايا راه كاين حتى هو في السلالة البلجيكية، غير اللون اللي كيختلف، اللهم بارك. اليوم راه سمعنا اللحم طايح شوية في الثمن، هذا تباع ب 570,000، اللهم بارك، تبارك الله. السلالة البلجيكية يعني كترعرع في الأسواق المغربية. هذا الكحل راه تباع ب 630,000 ريال. هاد السلعة هادي، اللهم بارك، كاينة من 1,010,000 حتى 1,060,000، اللهم بارك. كما كتشوفوا السلعة، تبارك الله، السلعة ديال البلاد، تبارك الله. كاينة هاد السلعة كلها راه ديال كوري واحد، من 1,010,000 حتى 1,060,000 ريال. بسم الله ما شاء الله. هادي جعجوله خوت ولاد بقرة وحده، المهم تباعت هاد الصباح، بقاو هما بجوج. الثمن دابا اللي كيقول فيهم هو 146,000 ريال. باقينا كيرضعوا دابا، اللي شراهم دابا خاصو يرضعهم، اللهم بارك، تبارك الله. الثمن تاع هاد الخير هذا، اللهم بارك، 350,000، اللهم بارك، 1,150,000 ريال.